الصرافات الآلية هاجس المواطنين أيام عطلة الأسبوع، طوابير لا تنتهي، وإن صادفت صرافا آليا تجده معطلا أو فارغا. اليوم جينا نخرجوا دراهم، les distributeurs كاع من الصباح حتى للدروك ما كاش دراهم، ما كاش دوك دراهم، وحنا مستحقين دراهم. donc الى ال week-end ما كاش دراهم c'est grave، parce que حنا نستحقوا دراهم في ال week-end. انا واحد من الناس دروك نستحق دراهم باش نروح عند l'ex-spécialité هذيك، هيا قالت ما كاش. le week-end دراهم ما كانش. انا بروحي انا دورت صافي la quatrième banque ما جبرت الدراهم، هذه c'est la quatrième banque et Paribas، جينا Société Générale ما جبرتش دراهم. راه عندنا problème تاع les cartes magnétiques، les appareils راه كاع en panne، وراه عندنا مشاكل كبار. انا واحد من الناس راني رايح للسبيطار باه نخرج باه نقضي اموري. في غياب عمل البنوك أيام عطلة الأسبوع والصرافات الآلية والتي تعتبر المصدر الأول لتصريف الأموال، تبقى مصالح المواطن معطلة إلى غاية بداية الأسبوع الجديد. ما كاش un week-end وين les guichets يقعدوا محلولين، y a pas. C'est-à-dire si on a besoin d'argent le week-end, ما كاش. Il faut attendre dimanche. وهذا il est fait pour qu'on retire de l'argent, il n'est pas fait باش نقارعوا. هنا on fait des opérations intérieures, ça quand on a besoin d'argent, on retire, y a pas. دوك هادو على داروهم باش تخلصوا بيهم، هاي سما دوك على داروهم كيما هكا من راهي خاسره كاع، même في les HLM ثاني خاسره. دوك حنبوكي كي يكون عندك urgent تبغي تخرجي كي ديري؟ surtout حنا les étudiants كاع les obligés des fois تخرجي تكوني بعيده. امني درت كاع وهران، البلاصه اللي نجو نلقاوها كيما هكا حابسه. زعما هذا وراه الحل كيما هكا؟ اما دروك ما فهمتش انايا، والله ما فهمت. وضعية الصرافات الآلية أيام نهاية الأسبوع أصبحت جسدا دون روح، آليات وضعت للتسهيل على المواطنين إجراء معاملاته المالية، غير أن واقعها يقول عكس ذلك.